المصري الطعم الحلو، وشايفين طار ازاي وبيتفتح. كل الكمية دي ب7 كوبايات دقيق بس، والمكونات بتاعتك موجودة في كل بيت. مش عاوزين اكتر من المية والخميرة، الخميرة فورية وسكر وملح. دي دوت مش عبارة عن هو اسمه دقيق اسمر او نخالة، معرفش يعني هو اسمه كده. الخميرة طبعا ممكن تبقى خميرة فورية عادية بتاعة مصر. شايفين شكل الدقيق حتى مش ابيض، هو اسمه دقيق اسمر. حطيت له 3 معالق، دول 7 كوبايات، حوالي 7 كوبايات، وحطيتهم في العجان. بدأت اخلط المواد الجافة اللي هي السكر والخميرة والملح والدقيق. بعد كده المية، بحط المية، مش هقدر احدد لكم المية قد ايه لان طبعا مختلفة على حسب الدقيق، نوعية الدقيق هتاخد كام مية. بتفضلي تعجني فيها. طبعا لو مش عندك العجان مفيش مشكلة، تقدري تعجني على ايدك، سهلة مش صعبة، سهلة. بتفضلي تعجني فيها لغاية ما تديكي المنظر ده، عجينة ناعمة وطرية. لا هي طرية بتلزق حاجة بسيطة، بس مش طرية للدرجة. انت شايفة شكلها عامل ازاي؟ كلها خلعة من العجان. بحط لها معلقة زيت واحدة، وبغطيها بالبلاستيك وفوطة نظيفة، وبسيبها تخمر لغاية ما تتضاعف الكمية لمدة ساعة. بعد الساعة رجعت لها وحطيت طبعا شوية نخالة على الترابيزة، وبدأت أكور العيش، أشكل العيش. شايفين شكل الكور عاملة ازاي؟ الكرة دي لا هي كبيرة ولا هي صغيرة، يعني حاجة كده وسط، بحيث ان الرغيف اللي ياخد الرغيف ده ياكله يشبع، ياكل رغيف يبقى خلاص شبع بيه. وطبعا الرغيف صحي ونظيف، وانت اللي عاملاه وغسله ايدك وحاجتك نظيفة وفي البيت عندك. بعدين بحطه على الفوط، بعد ما بفرده بحطه على الفوط واسيبه بقى على الفوط ديت لغاية حوالي 10 دقايق او ربع ساعة. بعد كده بسخن الطاسة على البوتاجاز. انا بسوي في 2 طاسة على اساس اخلص، وبفضل اقلب فيه يمين وشمال. بيفضل يديكي المنظر اللي انت شايفاه دوت. شايفة شكله حلو ازاي؟ طعمه كمان احلى بكتير وصحي. واتمنى كلكم تروحوا